السلام عليكم واهلا بيكم. اللهم اغفر لامي وارحمها برحمتك يا ارحم الراحمين وسائر المسلمين. تعرف ايه السبب السيكو سيكو اللي خلى طفله ترفع قضيه على هيئه الخدمات الصحيه البريطانيه؟ طيب تعرف ان كان في طفله كنديه وعايشه في بريطانيا وكانت عايزه تحول لمؤاخذه جنسها. عارف المحكمه العليا البريطانيه امرت والد الطفله دي بايه؟ لو عايز تعرف يبقى تابع الحلقه دي، والحقنا الله يسترك كده بالاعجاب والشير والاشتراك قبل ما اليوتيوب يأيد نشر الحلقه. حاكم اصل اليوتيوب لا مؤاخذه يعني بيتكسف على الله. نبدأ بالواقعة الأولى. المكان بريطانيا، الزمان سنة 2020، ذات صباح أو مساء مش هتفرق كتير يعني. كان مستر أبو كيرة قاعد بيحتسي جعة وبنته ذات ال 16 سنة اللي هي اسمها كيرا يعني كانت قاعدة كده بتتصفح الإنترنت. وإذ فجأة راحت لأبوها قالت له بقول لك إيه يا أبو كيرا، لا قولي لي يا كيرا يا بنتي. قالت له أنا مش بنتك. لا إيه؟ بتقولي إيه؟ أنا كان قلبي حاسس إن أمِّك دي بتخوني مع بتاع الزلابية اللي على أول الشارع. قالت لي: "يا جدع أنت بتنخع بتقول إيه بس، أنا عارفة إن أمي لا تُطاق وأنت عايز تخلع منها، بس على فكرة يا أبو كيرة أمي مش خاينة ولا حاجة." قال لها: "حلو." قالت له: "وأنا برضه مش بنتك." قال لها: "يا لهوي على سنين البلاك عليكِ وعلى دماغ your mother." راجل بريطاني بقى، "ما تضبطي نفسِك يا بت، هو أنا أشرب وأنتِ تتسطلي والّا إيه؟" قالت له: "على فكرة أنا بنت وعايزة أغيّر جنسي وأبقى شاب حليوة كده بشنبات وأبقى كده دكر ملو العين قد الدنيا." قال لها: "وماله يا بنتي مش عيب." قالت له: "ها." الله قصدي وماله يا ابني مش عيب؟ قالت له: "حبيبي يا بابا." المهم خلصت القصة كده؟ لأ أبدًا. تعالوا نقرا بقى من الBBC ونشوف إزاي الطفلة اللي عندها 16 سنة دي إيه هي الرحلة بتاعتها علشان تتحول لذكر، ويا ترى إيه هي المفاجآت اللي حصلت في القصة دي. هتلاقي القصة بدأت يا معلم إن أبو كيرة صحي الصبح كده الساعة 6، أخد بنته كيرة اللي عندها 16 سنة وراح للفايستوك أند بورتمان سنتر، ودي مؤسسة صحية كده خاصة بالصحة العقلية وشوية حاجات كده يعني تابعة للNHS اللي هي هيئة الخدمات الصحية في بريطانيا. يعني دي كانت مؤسسة حكومية مش مؤسسة خاصة. فالمهم البنت كيرا دي بتقول إنها راحت المؤسسة دي وقعدت معاهم 3 مرات لمدة ساعة واحدة فقط. يعني لو كانت بتلف حلة محشي كانت قعدت أكتر من كده. المهم البنت طبعًا قعدت تكلمهم خلال ال3 ساعات دول، بتقول لهم على رغبتها في إنها عايزة تتحول من بنت لولد، وبتقول لهم أنا بنت وعايزة. قالوا لها: "مبروك يا فندم أنتِ بقيتِ ولد." قالت لهم: "لأ استنى بس، أصل أنا بنت وكان عندي شوية م أ ب أنتِ خلاص بقيتِ ولد انسى يا معلم." يا معلم أنا خلاص أنت معلم خلاص إحنا منّك بنتعلم، مبروك يا باشا شهادة الدكورية وهندّي لك girl friend هدية كمان. فالمهم البنت كيرا دي لقت الموضوع هيتم في 3 ساعات بالسهولة دي، قالت لك الله ده نهارنا عنب. وإذ هوب المؤسسة التابعة لهيئة الخدمات الصحية في بريطانيا وصفت للبنت دي أدوية مانعة للبلوغ أو مثبطات للبلوغ، بحيث إن الأدوية دي توقّف علامات البلوغ عند الجثة اللي واقفة قصادهم، بحيث إنها تأخّر الدورة الشهرية لو كانت بنت، وتمنع ظهور شعر في الوجه لو كان ولد، بحيث إن هم يمنعوا بلوغ الجثة اللي قدّامهم أيًا كان نوعها ذكر أو أنثى، بحيث إن يكون عندهم مزيد من الوقت عشان يحددوا هم عايزين يحوّلوا لأي مخلوق بالضبط. المهم كيرا أخدت مثبطات البلوغ تمام التمام وبلوغها كبنت توقّف، وبعد سنة واحدة فقط لمّا تمِّت 17 سنة قالوا لها: "بُصّي كفاية عليكِ بقى مثبطات بلوغ، أنتِ بتدلّع والّا إيه؟" وإذ هوب يا معلم راحوا جايبين البنت كيرا دي قالوا لها: "كفاية بقى مثبطات." راحوا مدّيينها إيه، هرمون الذكورة اللي هو التستوستيرون اللي خلّى بقى إيه، شعر وشّها يطلع عشان يطلع لها شنب كده ويخلّي صوتها خِشن بدل هو مسرسع كده، وكمان بالمرّة عملت عملية إزالة لثديها. وخلاص بقى يا رجالة سمعونا بقى زغروطة ويالّا نبِل الشربات، خلاص بقى كيرا كبر واتحوّل بقى كركر، اللي هو اللي قصاد حضراتكم في الصورة ده. مبروك ياض يا كركر، هات بوسة من شنبك يا خلصت القصة يا معلم. لأ يا عم اصبر شوية. كيرا بقى اللي هي بقت كركر دي بعد لمّا وصلت سِن 22 سَنة بطّلت تاخد هرمونات ذكورة، وقالت لهم: "على فكرة بقى أنا مش عاجبني الوضع بتاع كركر ده وابقى دكر والكلام ده، أنا عايزة أرجع أنثى تاني." شوفوا يا ولداه ما طقتش تبقى راجل لمدة 3، 4 سنين، لَنَا الله والله. المهم كيرا لمّا تمِّت 23 سَنة راحت للمحكمة قالت لهم: "لأ بُصّوا أنا كبنت أنا مش ساكت على فكرة." فالمحكمة قالوا لها: "أنتِ مين وعايزة إيه؟" قالت لهم: "بُصّم بقى." حلوة بُصّم دي، حكِت لهم بقى القصة من أولها لآخرها. فالمحكمة قالت لها: "طيب حضرتِك عايز إيه دلوقتي؟" قالت لهم: "بُصّوا أنا عايزة أرفع قضية على عيادة الهوية الجنسية التابعة لهيئة الصحة البريطانية." قالوا لها: "ليه كفالة الشر؟" قالت لهم: "بقى يا قاضي أنت وهو." قالت لهم: "أنا كبنت وعندي 16 سَنة ولسه في مرحلة البلوغ، وأنتم عارفين إن في سِن 16 سَنة ده ممكن البنت تقول أي حاجة، هرمونات بقى، وكمان في السِن ده إحنا مش بنحب نسمع التحذيرات من الناس اللي حوالينا." وقالت لهم: "بمجرد أنا ما رُحت لعيادة تحويل الجنس التابعة لهيئة الصحة البريطانية، سمحوا لي أركض تجاه فكرة تحويل من بنت لذكر زي الخيال كده." يعني يقولوا لها يالّا اركبي بوصاص الريح والّا بوصات الريح ده وإيه وشغّلي الفلنكات وفلسعي يامّا إحنا إيه خلاص إحنا هنحوّلِك أنتِ إيه مبروك اتحوّلتِ بسهولة كده. وقالت لهم كمان إزاي الأطباء التابعين لهيئة الصحة البريطانية دول ما يعارضونيش، إزاي ما يحطّوش قصادي كده تحديات ويتحققوا من صدق رغبتي.
وليه ما اتحققوش من الادعاءات ولأي كلام اللي أنا كنت باقوله لمّا كان عندي 16 سنة وكنت بارغي في أي كلام وخلاص، وقالت لهم على فكرة لو كانوا الأطباء دول عارضوني وأنا عندي 16 سنة كانوا هيغيّروا قراري وهارجع عن أي كلام اللي أنا باقوله ده، وهارفض إن أنا أتحوّل لشاب وأفضل بنت زي ما أنا، فإزاي بقى هيئة الصحة البريطانية لمّا أنا أقول لهم عايز أحوّل جنسي يخلّوني أتحوّل بسهولة كده، ها؟ قُل لي بقى ها، قُل لي يا عم القاضي ها، إيه الحوار بقى؟ فالمهم يا معلم القاضي ضرب كَف على كَف والّا إيه، أي بتنجان في الحلواني يعني. المهم يا معلم دي بريطانيا العظمى وده الغرب المتحضّر، بنت عندها 16 سنة عايزة تتحوّل جنسيًا بمجرد ادعاءات كاذبة هي قريتها على الإنترنت وحست إنها عايزة تحوّل، فهيئة الصحة البريطانية خلّتها تحوّل بسهولة ويسر. لكن عندك بقى بنت تتجوّز عندها أقل من 18 سنة يقول لك لأ دي لسه صغيرة وعيب ما يصحّش يا راجل، إيه التخلُّف ده يا أمة جاهلية الأمم. طب يا جماعة أدي قصة واقعية وخدت ضجة كبيرة جدًا في بريطانيا وأوروبا عمومًا، وكان المفروض ياخدوا منها العبرة بقى وبتاع وحاجات زي كده، وده اللي هيخلّينا يا جماعة نطير برضه على فين؟ على بريطانيا، عايز تطير ليه يا عم ما تخلّيك ما أنت قاعد معانا شوية، أنت زهقت والّا إيه؟ هنروح لواقعة تانية برضه حصلت في بريطانيا، إمتى؟ هنشوف، الزمان عام 2020 حيث أنه برضه ذات صباح أو مساء برضه مش هتفرق، كان رجل كندي اسمه روبرت هوجلاندز، الراجل ده يا معلم كان قاعد بيحتسي لأ مش جَعّة بقى، كان بيحتسي الشاي بلبن، هتقول لي اشمعنى يعني؟ أقول لك لا يا معلم ده راجل محترم وأنا بصراحة متعاطف معاه. المهم الراجل الكندي اللي كان قاعد في بريطانيا اللي اسمه روبرت هوجلاندز جات له بنته اللي عندها 13 سنة، بتقول له: "دادي، دادي." قال لها: "نعم يا بنتي." قالت له: "على فكرة أنا مش بنتك." قال لها: "إيه ده؟ أنا كنت حاسس إن أمِك خاينة." قالت له: "بس أنت يا عم بلاش شغل الأفلامانات بتاعة أبو كيرة والكلام ده كله." قالت له: "اتطمن يا دادي، أمي مش خاينة ولا حاجة، أنا بنتك الصغننة اللي عندها 13 سنة وعايزة أحوّل جنسي وأبقى ذكر كده زي الفل." قال لها: "لا، إذا كان كده سهل يا حبيبتي." "إيه؟ بتقولي إيه يا بنت الدُّجة؟ ده أنتِ آخرِك يا بنتي تحوّلي كارت فودافون فكة مشكّة." مشكّة دي اللي هي شَكّة دبوس، أصل البنت دي يا معلم هابقى أحكي لكم القصة دي بعدين يعني. المهم يا معلم قال لها: "ما فيش الكلام ده وما فيش تحويل لجنسِك ولا بتاع، ده أنتِ لسه عندِك 13 سنة." ومجرّد ما تقرأ كده كام بوست على الإنترنت والّا تشوف لها فيلمين 3 من أفلام نتفليكس اللي بتصوّر لك بقى إن المتحولين دول سوبر هيرو وناس عظماء وناس فلنكات وحاجات جميلة زي كده، فالبنت شافتهم وهي صغنّنة قالت لك: "عايزة أحوّل جنسي أنا كمان." المهم أبوها صمم وقال لها: "أنتِ بنت وما فيش تحويل لذكور." وأخدها وكشف عليها طبيًا والبنت فعلًا ما فيش عندها أي ميول لجنس الذكور خالص، والأطباء قالوا له: "خُد بالك إحنا بنحذّرك، بنتك دي لو أخدت هرمونات ذكورة هيتوقف نمو عظامها، وممكن يتسبب لها في أزمات قلبية، وممكن يسبب لها كمان سرطانات وهيعمل لها مشاكل طبية ممكن تقضي على حياتها تمامًا." قوم إيه بقى يا معلم، الموضوع اتطوّر ويوصل للمحاكم، وخلاص بقى مات الكلام، أصل المحاكم يا جماعة البريطانية يعني ناس متحضّرة، يعني أبو أم الحكمة كلّها متوفّرة في الناس دي. فالمحكمة بقى الحكيمة اللي موجودة في بريطانيا العظمى عملت إيه يا معلم؟ كانت البنت وقتها تمت 14 سنة، فالمحكمة حكمت إنه يجب أن يتم تحويل البنت جنسيًا من فتاة إلى ذكر بغض النظر عن رأي أبويها، مش مشكلة رأيه كأبوها يعني ما يلزمناش يا جماعة عامل زي النيش كده عند العروسة المصرية ربنا يجعل كلامنا خفيف عليهم يعني. المهم البنت برضه لما تمت 15 سنة المحكمة حكمت بإنها تاخد هرمون الذكورة اللي هو التستوستيرون، والموضوع فضل يتطور من محكمة لمحكمة وكل محكمة تدي الراجل وتصفعه حكم أفظع من الحكم اللي قبله، وحكموا على الراجل إنه يوافق على إن بنته تتحول لذكر أو يتسجن لأن رأيه أساسًا مش مهم. مش بس كده دول أصدروا في حقه مذكرة اعتقال مباشر بدون أي إنذار إذا حاول ينادي بنته بصيغة المؤنث أو يشير إليها حتى بكلمة إيه هي، يعني بيجبروه إنه يكلمها أو يتكلم عنها بصيغة المذكر وإلا هيتهموه بالعنف الأسري ويقبضوا عليه مباشرة بدون سابق إنذار. الراجل طبعًا لجأ للإعلام وحاول إنه يتكلم بقى سواء في التلفزيون أو في الصحافة، لكن كانوا بيقمعوه وبيكتموا صوته علشان ما يتكلمش ويوقف عملية تحويل بنته اللي عندها 13، 14 سنة ومش فاهمة حاجة، وهددوه إنه لو اتكلم تاني في وسائل الإعلام هيتسجن. تعالوا نشوف مع بعض مأساة هذا الأب في بلاد الغرب المتحضر ونرجع تاني. Because here I am sitting there as a parent watching a perfectly healthy child be destroyed. And there's nothing I can do but sit on the sideline and, according to Justice Bowden at the time, cheer it on. I could only affirm or get thrown in jail. For the past 11 months, Canadian father Robert Hoogland's now 15-year-old daughter has been receiving testosterone injections by court order. The process began in late February of last year when Justice Bowden of the British Columbia Supreme Court ruled that the then 14-year-old girl should be medically transitioned to a boy regardless of the wishes of either of her parents. This will not change her DNA. She will not become a boy. It can lead to increased heart disease and other risks of that nature, different types of cancers. Because they're going to be stopping her puberty, her bone density will stop right where it is. And I kept saying, no, this is not going to happen. I'm not consenting.
According to the courts, however, Rob's consent wasn't relevant. In fact, Justice Bowden went one step further, declaring that Rob and his wife had to affirm their daughter's new gender identity. Rob was told that if he tried to dissuade his daughter or referred to her as a girl, he would be considered guilty of family violence. The night of the ruling, Rob granted an interview to The Federalist, lamenting the state-sponsored transition of his mentally vulnerable daughter. He also pointed out that his daughter was biologically a girl and would simply have her health impaired by high-dosage testosterone. The interview infuriated the BC Supreme Court. A few weeks later, Justice Francesca Mazzari convicted Rob of family violence for using female pronouns. To make sure Rob didn't refer to his daughter as a girl again, Mazzari signed a protection order authorising the police to immediately arrest Rob without warrant if he was caught referring to his daughter as a girl or with female pronouns. Rob kept quiet through the long months of 2019, hoping to get his daughter off testosterone in the Court of Appeal. But in January of this year, the highest court in British Columbia declared that Rob's daughter should continue taking testosterone. It also placed a conduct order on Rob, demanding that he continue to acknowledge and refer to his daughter as male and employ male pronouns. These kids don't even understand what this stuff means. What kid who's 13 is thinking about a family and having children? Not many. Desperate to get his story heard, Rob gave several interviews to Canadian commentators and reporters. The interviews he gave were quickly suppressed in Canada, and Rob was threatened again with severe consequences for speaking out. But Rob felt that he could not remain silent. You know, what kind of father would I be if, let's say in 5-10 years, my daughter is detransitioning and she turns to me and says, you know, Dad or Mom, like, why did none of you do anything to stop this? I was a child. Like, none of you stuck your neck out for me back then. You just let me do it because I was an immature kid thinking this was something great. Where were you on that one? When my daughter asked me that question, I'll say, you know, I did everything that I possibly could. There was nothing more I could do. And then when there was nothing more I could do, I continued on because I didn't want other parents to go through what I went through. زي ما حضراتكم شفتوا يا جماعة، القصة المأساوية دي حصلت في الغرب، في بريطانيا العظمى. ده الغرب ابنكم شكار المتحضرين اللي مامتهم بتقوم كل يوم الصبح تتحضر على غيار الريق. بنت عندها 13 سنة تبدي رغبتها في التحول من أنثى لذكر، والمحكمة تحكم لصالحها وتقمع رأي أو نصح أبوها وتكتم صوته وتهدده بالسجن. يا سلام على الحرية يا ولاد. طب يا فندم، ممكن بعد إذن حضرتك يعني لو ما فيهاش إحراج يعني إن البنت تتزوج أقل من 18 سنة؟ يقول لك بس يا تخلفي يا رجعي يا بلتصاق في الفخدين يا ربش. تجار الأطفال اللي بيعبثوا بحياتهم الجنسية تحت اسم الحرية والتحضر، حريتهم دي متوفرة للنجاسة فقط، لكن الحرية دي وقت الطهارة بتقلب بطة بلدي. رغم إن زي ما شفنا نموذج للطفلة كيرا اللي كانت عايزة تتحول جنسيا وإزاي سهلوا عملية تحويلها جنسيا واكتشفت إنها كانت طفلة مش فاهمة أي حاجة، لكن مش مشكلة، برضه هنقمع الآباء ونهددهم بالسجن علشان مش موافقين على تحويل أطفالهم جنسيا. ده يا راجل خلوا النجاسة عن مش حتى فن. دي يا جماعة نماذج من الغرب المتحضر اللي العلمانيين شايفينهم أرباب وأسياد العالم في التحضر. يلا تتمسوا على خير، وما تنساش تدعم الحلقة بقى بالتعليق والشير والقناة بالاشتراك قبل ما اليوتيوب بقى يأيد ويمنع نشر الحلقة. نسيت؟ ما أنا قلت لك أصل اليوتيوب بيتكسف. يلا سلام عليكم.